الله اكبر. الله اكبر. شرف الشرقيه الله اكبر. واحنا بقى ان شاء الله عليك يا دكتور. نسمع الجماعه دول هم بيهيصوا ولا هنسمع قران؟ نسمع قران بالصلاه على النبي كده. الناس دي تقعد عشان نسمع قران، مش عايزين هيص. اصبر يا عم. يلا يا عم الحاج بالصلاه على النبي. اصبر انت. اسكت انت. اسكت انت. كم مره؟ قول يا عم. الله اكبر. ايوه يا سيد. شرفت الشرقية. تعالك يا دكتور عشان خاطر الشيخ دويس، عشان خاطر الشيخ دويس. تعالك يا مولانا. عليك يا دكتور. والله يا دكتور. حب عادي انور. حب عادي. حب عادي انور والكرات مسعد حتى احمد الكاي. ابو احمد ربنا يرضى عنك.